السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اخوتي في الفيديو جديد ان شاء الله بحول الله. اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نعطيكم الطريقة كيفاش غادي غنسكتوا هذا الفرق وغادي نرجعوا. اسمحوا لي. المهم الناس اللي ما تعرفوش هذه هي جورجا، هذه هي اللي دارت لي الصداع، هذه هي اللي غادي نمشي نلوحها في شي بيت وغنسد عليها باش نكملوا الفيديو. بيسلي خوتي خواتاتي، ان شاء الله بحول الله اليوم غادي نوريكم كيفاش حققت $530 في واحد الطريقه كنديرها في الانترنت. لذلك الناس اللي ما شافوش المقدمه ديال الفيديو اللي انا وريتكم، قلت لكم بالله راه غنعطيكم بعض المعلومات على كيفاش تربحوا فلوس. الناس اللي ما شافوش الفيديو الاول كيفاش حققت $1333 غادي تلقاوه في الديسكريبشن لينك، هبطوا كليكيو عليه تفرجوا في القصه كيفاش بدات. ان شاء الله بحول الله اليوم غادي نعطيكم شي اسرار، ماشي اسرار، مهم داكشي الاسرار المهنه ديالي اللي كندير انايا، اللي كنحقق بها واحد البركه. لذلك غنشاركها معكم حيت نتوما العائله ديالي، عائله ديال ناصر عيس فلوكس. ان شاء الله بحول الله نتمنى هاد التجربه اللي غنشارك معكم نتمنى تعود بالنفع ليكم، ونتمنى ان شاء الله بحول الله يكتب لي شي واحد بالله راه حقق بعض الاموال، هذاك هو النهار الكبير ان شاء الله بحول الله. انا خدمتي كما تنقول لكم اخوتي، الخدمه ديالي هي مترجم، تنترجم للشركات من اللغه الانجليزيه للغه العربيه. لذلك كما تعرفوا في السوق الصيني ولا هجم على العرب، ولاو تيبغيو يبيعوا لهم منتوجات ولكن ما تعرفوش باش يتواصلوا. لذلك كنتواصل انا مع شركات. هذه فكره مستوحاه من ستيمو لايف. انا هذه فكره ديالي حصريه، فكره ديالي، ولكن انا استخرجتها من واحد الفكره قالها ستيمو لايف. قال لك بان ستيمو لايف هو تيقوم باشهارات باللغه الفلبينيه، كيعطي لشي واحد فلوس باش يترجم له داكشي. قلت علاش لا ما نديرهاش حتى انايا ونهضر مع الشينوا نهضر معاهم نقول لهم انا ندير لكم ترجمه من اللغه الانجليزيه للعربيه. الادز هي الاشهارات ولا دوك الاشهارات المموله، الحملات الاعلانيه اللي كيديروا تيكتبوا بالعربيه. هذوك هما اللي تنترجم انايا، تعطوني مواضيع باللغه الانجليزيه، انا كنترجمها لهم باللغه العربيه وكنربح. لذلك اخوتي اليوم دابا ما كاينش، نعطيكم غير الفكره ونتمنى تشدوا الفكره وتطبقوها. انا شنو كندير؟ كنشد اي موقع صيني كنصيفط له رساله. على سبيل المثال كاين هذا الموقع هذا، خدمت معاه حققت فيه شي $150. كاين خوتي كاين الموقع الثاني اللي هو هذا تتشوفوا، ديما تنتواصل معاه، تنهضر معاه، عطاوني الواتساب ديالهم، كنهضر معاهم في الواتساب. هذا حققت عطاوني شي، درت لهم 2 خدمات. لذلك كاينين شي شركات اخرين هذه هي الخدمه اللي كندير، اما كنترجم لهم على سبيل المثال، هما تيعطيوني الكلمات اللي تنترجم لهم. خوتي خواتاتي دابا انا هضرت معكم ومحالش واش تكونوا شديتوا المعلومه هي هذيك. لذلك غندير معكم واحد النموذج بسيط جدا باش تفهموا الطريقه الخدمه، كيفاش حققت $530 ومازال دروس اخرين كيفاش غنوريكم كيفاش حققت اموال كثيره. والحمد لله هذا فضل من الله وشويه ديال الذكاء وشويه ديال اللغه الانجليزيه. ضروري اللغه الانجليزيه، لما كانش عندك اللغه الانجليزيه ليس لديك اي شيء، ما عندك حتى شي حاجه. لذلك كنصح باللغه الانجليزيه، هي مفتاح ديال هذه الخدمه هذه. المهم خوتي خواتاتي دابا غادي نمشيو دابا للطريقه ديال التطبيق، كيفاش تصيفط رساله لهذه المواقع الصينيه باش تقول لهم داكشي اللي كدير وتقدر تتواصل معاهم. لذلك هذا الفيديو اخوتي راه ما كاين لا مونتاج لا والو، ما كاينش تنزوق فيه الكلمه ولا تنزوق خصني نقول شي حاجه ونمسحها ونعاودها. تندير داكشي اللي تنقول لكم، داكشي اللي كندير، والحمد لله ربي تيعطينا من فضله. لذلك خوتي خواتاتي دابا غادي نمشيو نشوفوا شنو كندير انايا وطبقوا داكشي اللي كندير، وان شاء الله بحول الله نتمنى لكم الخير ونتمنى تكون شي نتيجه ايجابيه. غير واحد الفكره اللي مازال بغيت نوضح، بلا الاخوان راهي لا صيفطوا لهم ماشي غادي 100% غادي يردوا عليك. لذلك غتصيفط بزاف ديال الشركات واللي ردات عليك هي اللي تخدم معها. لذلك ما بغيتش شي واحد يصيفط ليا يقول لي ناصر انا صيفط لهم علاش ما جاوبونيش. انا راني كنصيفط لهم وعلاش ما تيجاوبونيش حتى انا، ولكن كاين الشركات اللي جاوبوني، راه الحمد لله. كاين الشركات اللي دابا مازال خدام معاهم، اي مقاله كندير لهم الترجمه كنربح فيها $50. المقاله تاخذ ليا كاع ساعه ولا ساعه ونص، ولا بعض المرات غير نص ساعه تناخذ فيها $50. لذلك الاخوان غادي نمشيو دابا لجوجل، كلشي تعرف جوجل، غادي يكتبوا تشاينيز الكترونيك ديليفري، غتكتبوا هذه الكلمه هذه ولا تكتبوا تشاينيز الكترونيكس. اي حاجه كتبتوها غادي تقلبوا على المواقع ديال الصينيه. مواقع الصينيه هي اللي غنخدموا معها حنايا.
لذلك غتمشيو لاي مواقع. انا وجدت ديريكت واحد الموقع، هذا الموقع لقيته في جوجل، عمرني ما خدمت معاهم، ولكن غادي نديرو بحال غادي نصيفطوا لهم رساله باش تفهموا معايا هذا الفيديو تفهموا مزيان. لذلك غتمشي لاخر لتحت الفيديو كاع للاخر، تتقلب على كونتاكت اس باش تتواصل معاهم. كتلقى هنا اباوت اس، هنا شي تواشى هنايا، حنا تنمشيو لكونتاكت اس كنقلبوا عليها، كنهبطوا لتحت كما تتشوفوا، تنهبطوا لتحت حتى تلقاو. المهم نتوما ما ديروش هذا الموقع، شوفوا اي موقع شينوي. لذلك ما الا كثرتوا الا بقيتوا تتصيفطوا لهذا الموقع هذا غيعرفنا بلا حنا كلشي تكبين على هذا الموقع، ما يجاوب حتى شي واحد. لذلك اخوتي شوفوا المواقع اللي بغيتوا نتوما، العديد ديال المواقع. انا راه مازال ما ساليتش، راه شحال هذه دابا شي 3 شهور ولا 4 شهور وانا خدام مع هذه المواقع ومازال ما ساليتش المواقع، ديما كنلقى موقع جديد. لذلك اخوتي كنلقاو السيبورت، ها هما تلقاو السيبورت هنا، انا ديجا وجدت السيبورت. تتلقى كونتاكت اس، فين هو السيبورت؟ تتهبط هنايا، تتلقى البريد الالكتروني ديالهم، هو تتكوبي هذا على سبيل المثال، تتكوبي هكا، كتمشي للجيميل ديالك، تتكتبتو تتصيفط، تدير خوتي خواتاتي. حنا دابا كتبنا، ما بغاش يتكوبا ولكن كليكيتو هنايا، كتب لهم هنايا، كتب لهم في السابجيكت شي سابجيكت على حسب الخدمه اللي بغيتي دير معاهم. اما دير لهم ترجمه كتب لهم ترانزليشن، بغيتي دير لهم فيديو في اليوتيوب كتب لهم ريفيو، دير لهم ريفيو ولا شي حاجه على سبيل الخدمه اللي غدير معاهم. انا على سبيل المثال غنصيفط لهم، غنقول لهم بغيت ندير لكم ترجمه للحمله اعلانيه على الفيسبوك، ترانزليشن، وهنايا تتكتب لهم ديك المقاله اللي غادي داكشي اللي باش تكتب لهم الرساله ديالك. على سبيل المثال انا وجدت هنا رساله، على سبيل المثال هذه رساله عاديه، انا ما كنصيفطش هذه الرساله هذه. المهم تدير داكشي اللي قاد عليه، ماشي دير داكشي اللي انا اللي داير انا في هذه الرساله. لذلك انا كاتبها فيرست اوف اول سميتي ناصر، ساكن في امريكا، انت دير ساكن في المغرب، ساكن في الجزائر، ساكن في ليبيا، ساكن في تونس، اي بلاد فين ساكن نتايا، وشنو كدير. اي ام يوتيوب كرييتور، انت خدام في اليوتيوب ولا فاش خدام، ولا ويب سايت ديزاينر تصايب المواقع، از ويل از اي ام ترانسليتر، بلا انا مترجم. هنايا المهم داكشي اللي تدير نتايا، كتب داكشي اللي تدير. هنا قلت لهم على سبيل المثال، قلت لهم هنايا I can translate any Facebook ads، بلا نقدر نترجم لكم الحملات الاعلانيه ديال الفيسبوك ديالكم، ولا any keywords. هما تيحتاجوا الكيوردز، هما الكلمات المفتاحيه. على سبيل المثال هما عندهم شي كلمات مفتاحيه، انا فايت ديجا خدمت معاهم، تيعطوني غير كلمه بكلمه، كلمه بكلمه. عطاوني واحد النهار شي 100 كلمه ترجمتها لهم من العربيه من اللغه الانجليزيه للغه العربيه. على سبيل المثال هادو تيقولوا لها الكيوردز. وكاين تكست تيعطوك كلمات ديسكريبشن ديال شي حاجه، وصف ديال شي حاجه، انت ترجموا لهم اللغه العربيه. تقول لهم اللغه الانجليزيه text from English to Arabic، من اللغه الانجليزيه الى اللغه العربيه. تزيد شي حاجه my translation is guarantee 100%، بلا الترجمه ديالي موثوق بها وبلا راه صحيحه وداكشي. المهم تتقول لهم داكشي انت اللي قاد عليه وداكشي اللي انت تايق فيه. هادشي غير رساله كتبتها لكم غير باش نتوما نعطيكم فكره، اما راه كل واحد يكتب شي حاجه من عنده. هادشي اللي كاين اخوتي، وهكا تنحقق اموال بالترجمه. انا خدام دابا غير بالترجمه، ما كاين لا يوتيوب، ما كاين حتى شي حاجه. يوتيوب راه ولا توصلنا 2 ريال منه، لذلك وليت غير الترجمه. والحمد لله الفيديو الاول اللي وريتكم الحمد لله حققت $350، والفيديو اللي غندير ان شاء الله بحول الله مور هذا الفيديو غنوريكم كيفاش حققت 800، ودابا راه وصلت $850 ان شاء الله بحول الله في الفيديو. لذلك نتمنى هذا الفيديو هذا تستافدوا منه. العديد من الاخوان تواصلت بهم تيقولوا لي ناصر دير لنا هذا الجزء هذا، حيث الجزء الاول سميته بارت 1، الجزء الاول، وهذا هو الجزء الثاني. لذلك اعطيتكم داكشي اللي كندير، ما خبيت حتى شي حاجه، وحتى المونتاج راه ما نمونطيه ما والو، غنبقى نشد الفيديوهات وبقى نحط. الا غلطت في شي كلمه راه غادي تلقاوني مازال تنغلط فيها. لذلك راه داكشي اللي كندير كنعطيه لكم. نتمنى لكم الخير اخوتي، ونتمنى لكم هذا الفيديو يعجبكم، ماشي يعجبكم ولكن تستافدوا منه، وان شاء الله بحول الله توصلوا بنتائج جيده ان شاء الله بحول الله، وتحققوا اموال كما تحققها انايا في الانترنت. لذلك انا عطيتكم الفكره، وكيبقى الجهد ديالك هو انت غادي تبتكر تعطي شي حاجه
اخرى من عندك. ما تسناش دير داكشي اللي بالضبط تندير، دير شي حاجه اللي اكثر، انا شي حاجه اللي انا ما كنديرش، باش ان شاء الله بحول الله تكون النتيجه اكثر من النتيجه ديالي. الا على سبيل المثال انا اللي وريتكم في الفيديو الاول حققت غير بهذا الترانزليشن، هذه بالترجمه حققت بها $350. ان شاء الله بحول الله انتم غادي تقدروا الا درتوا شي حاجه ما كنديرهاش انا تقدروا تحققوا حتى $500 ولا $600. لذلك كيبقى الجهد ديالك والعمل ديالك والتفكير واللغه الانجليزيه. هادشي اللي نقدر نقول لكم اخوتي. تهلاو ليا فراسكم بزاف. الا كانت عندكم بعض الاسئله خليوها ليا في لي كومونتير لتحت، ما تكثروش بزاف ديال اشتراك. كنبغي نجاوب على الاسئله ديالكم، ولكن للاسف تلقى غير الناس يبغيو الاشتراك، ولكن الله يعاونكم الناس اللي بغاو الاشتراك، الله يوفقكم. ما كنقولش لكم ما ديروش الاشتراك. لذلك الناس اللي تتغطيو على الناس اللي مازالين تيطلبوا تيديروا الاسئله ديالهم ما تنقدش نقراها، حيت تلقى غير الاشتراك تنقول صافي راه لي كومونتير كاملين راهم غير اشتراك. لذلك تهلاو ليا فراسكم بزاف اخوتي، ونتمنى تكون شي نتيجه ايجابيه بهذا الموقع هذا وبهذا بهذه الطريقه ديال الربح، وتهلاو ليا فراسكم بزاف. الا عجبتكم هذه الطريقه خلي لخوك لايك ولا دير سبسكرايب الا كنتي جديد على القناه ديالي. الحلم ديالنا هو نوصلوا 100,000 ان شاء الله بحول الله في شهر مارس. لذلك معي عفوا تهلاو ليا فراسكم.